والحلوه اللي طلبتو مني كاملين تكون سهلة واقتصادية وبدون crème chantilly وبدون كريم سائله. هاد الكريمة هادي كتجي لذيذة. اول حاجة كنحضروا الكريمة، كنديروا نص لتر ديال الحليب، كاس ديال الماء، وكنضيف 3 المعالق كبار ديال السكر، كندير 4 المعالق كبار ديال الكريم النشا عفوا المايزينا، ضروري يكونوا 4 المعالق عامرين، مع جوج sachets ديال ال vanille، وكنخلطوا كلشي بارد على بارد حتى كتعقد لينا على النار مهيله. من بعد ما كتعقد كنضيف 12 قطعه ديال الشكلاط الابيض وكنخلط مزيان. مباشرة كنخويه في واحد الاناء وكنخليه يبرد. بالنسبة للكيك، 3 د البيضات، كاس ديال السكر، كاس ديال الماء فيه جوج معالق ديال القهوة سريعة الذوبان، مع كاس ديال الزيت. كنخلطوا كلشي مع بعض مزيان. كنضيف هنا بالنسبة للدقيق كنضيف جوج كيسان ونص ديال الدقيق مع جوج اكياس ديال الخميره ديال الحلوة، وكيجي الخليط بهذا الشكل. مباشرة كنخويوه في المقله اللي كتكون ما كتلصقش، كندهنوها بالزيت وكنقصوا لها النار حتى كطيب لينا. كنستمر بنفس الطريقه، ضروري نغطيو بواحد الطبسيل هنا. من بعد ما الكريمة.